إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. صلى الله وسلم عليك يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا ابن رسول الله وابن أمير المؤمنين وابن فاطمة الزهراء، سيدتي وسيدة نساء العالمين، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة وأبا الأئمة وعبرة كل مؤمن ومؤمنة، يا غريب يا مظلوم كربلاء. ولزينب نوح لفقد شقيقها، تدعوه يا ابن الزاكيات الركعي. اليوم أصبغ في عزاك ملابسي سودا وأسكبها طلات الأدمعي. اليوم شبوا نارهم في منزلي وتناهبوا ما فيه حتى مقنعي. اليوم قادوني بذل يا أخي والسوط ألم لي وأطفالي معي. أنعم جوابا يا حسين أما ترى شمر الخنايا بالسوط كالسار أضلعي. فأجاب من فوق شاهقة القناة قضي القضاء يا زينب فاسترجعي وتكفلي حال اليتامى وانظري ما كنت أصنع في حماهم فاصنعي. تقل أنا بعيني
أطفالك. يا خويا الموت لو يرضى يا بدالك، يا خويا الموت لو يرضى بدالك، رحنا ترى كل فدالك. رحنا ترى كلنا فدالك. سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين. ورد عن سيدتنا الزهراء سلام الله عليها: وفرض الله الصيام تثبيتا للإخلاص. صدقت أم الحسنين سلام الله عليها. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. مسألتنا الفقهية في هذه الليلة حول الموارد التي يصح للمسافر أن يصوم فيها. ربما أشرنا في ليالي هذا الشهر المبارك في أول الليالي لوجود مستثنيات يصح للمسافر أن يصوم فيها. هذه الليلة نذكر هذه المستثنيات. متى يجوز لي أن أصوم وأنا مسافر؟ ذكر الفقهاء عدة موارد. المورد الأول والمورد الثاني مختصان بالحج، ولعله في زماننا هذا قل أن يحصل هذان الموردان. يعني المورد الأول يقول: الذي لم يستطع أن يعطي هدي التمتع. في حج التمتع يوجد هدي. إذا واحد ما استطاع أن يعطي هدي التمتع، جنابك تعرف الحكم عليه أن يصوم 10 أيام، 3 في مكة و7 إذا رجع إلى أهله. هذه ال3 اللي في مكة هو مسافر، لكن هذه استثناء، هذه يصح فيها أن يصوم. ليش في زماننا مو ابتلائية؟ الحملات الحمد لله رب العالمين وصلت قريب 20,000. اللي بيدفع 20,000 بيعجز عن قيمة الهادي. بعيد شوي في زماننا هذا، بعيد. يعني الآن قيمة الحج جدا عالية، فاللي يروح عادة يستطيع أن يدفع الهادي. المورد الثاني أيضا في الحج: إذا شخص أفاض من عرفة قبل الغروب. إذا واحد طلع من عرفة قبل أن تغرب الشمس، قبل الغروب، ما هو تكليفه؟ عليه أن يصوم، عليه أن يدفع بدنه. ما يقدر، ما دفع بدنه، عليه يصوم 18 يوم. هذا أيضا يستثنى فيها، وهذه أيضا ليست ابتلائية. الآن التنقل بين عرفة وبين مزدلفة كلش صعب، وهو إذا واحد بيركب هذا القطار اللي حاطينه وبلا 2 3 كل غربة الشمس وبيهات على قولتنا. فهذا المورد أيضا بعيد أن يبتلى به أحد في زماننا. هذه موردين يصح فيهما أن يصوم الإنسان وهو مسافر. المورد الثالث أن يصوم لنذر، سواء نذر أن يصوم في السفر أو نذر وقتا صادف كونه في السفر. مثلا: لله علي لأصومن في كربلاء، رزقنا الله وإياكم الوصول. هذا نذر وفعلا سافر إلى كربلاء. الفقهاء يقولوا هذا يجوز له أن يصوم وهو مسافر. أو لا نذر، قال لله علي لأصومن يوم النصف من شهر شعبان مثلا، وصادف ذيك
السنة النص من شهر شعبان هو الشعبانية رايح كربلاء هنيئا له. فهناك يجوز إلى هذا استثناء، ما دام لنذر يجوز له أن يصوم وهو مسافر. المورد الرابع صوم مستحب، هذه اللي جبناها واجبة. اكو عندنا بعض صوم مستحب يصح من المسافر، هذا أشرت له قبل كم يوم. 3 أيام في المدينة، هذه يصومها المسافر إلى المدينة لقضاء حاجة، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك يا رسول الله، فإحنا نظلم أنفسنا ونأتي النبي لنستغفر ونطلب منه قضاء الحاجة. 3 أيام. الأحوط وجوبا أن تكون الأربعاء والخميس والجمعة، لازم تصير في الأيام ال3، ختامها بيوم الجمعة. حتى لو مسافر أخذ لي إجازة 4 وخميس وأطلع هذه 3 أيام وأرجع من المدينة كافي، ويصح منك الصوم ولا شيء عليك. السيد السيستاني دام ظله يضيف أيضا موردا خامسا، جبنا 4 موارد، السيد يضيف مورد خامس. يقول لو فرضنا إنسان مسافر ورجع لبلده قبل الغروب ويريد أن يصوم صوما مستحبا، يقول هذا يصح منه. وإحنا قلنا الصوم المستحب يعني نقل عن الفقهاء، الشهر ما شرفت قلت لكم هالحكم هذا بخدمتكم، لكن تعرفون أنتم أن نية الصوم المستحب إلى أذان المغرب تمتد. فهو السيد يقول بما أن نية الصوم المستحب إلى المغرب، فلو واحد مسافر طول النهار وصل البلد الساعة 3 المطار، ما جت الساعة 4 5 اللي هو في بيتهم، باقي ساعة ساعتين على أذان المغرب، يصح صوم مستحب؟ ما تناولت مفطر، يصح. السيد السيستاني يقول يصح ما دمت وصلت إلى بلدك قبل الغروب، يوم مستحب، مو واجب مو قضاء، مستحب. يقول إذا صوم مستحب قبل المغرب يصح منك أن تنوي وتصوم هذا اليوم. هذا تمام الكلام في مسألتنا. صلوا على محمد وآله. اللهم صل وسلم على محمد وآله. موضوعنا في هذه الليلة حول الربط بين الصوم والإخلاص. انتهينا بحمد الله في الليالي الماضية من الكلام عن الجزء الثاني من رواية الزهراء. تكلمنا عن الإخلاص، عن الرياء، عن علاج الرياء، وعن تثبيت الإخلاص. هذه عناوين مرت بحمد الله تعالى. الآن نرجع لرواية الزهراء وحي فداها. الزهراء تقول فرض الله الصيام تثبيتا للإخلاص. ما هو الربط بين الصيام وبين تثبيت الإخلاص؟ ما هو معنى رواية الزهراء؟ كيف الصوم يرتبط بالإخلاص ويثبت الإخلاص؟ عدة احتمالات ربما تطرح في فهم هذه الرواية. الليلة نذكر احتمالا منها، الليلة القادمة نتم الاحتمالات المطروحة في هذه الرواية الشريفة. احتمال الأول الذي نكتفي به في هذه الليلة، وهو أن الصوم يؤثر على طهارة القلب. هذه المسألة أنت تدركها بوجدانك. أنت تلاحظ أن حالة الجوع وفراغ البطن والمعدة تسبب صفاء في الروح. جنابك تشوف حالك في الظهر، صلاة الظهر، وحالك مثلا في صلاة المغرب إذا واحد يؤخر الصلاة لبعد الإفطار. إن شاء الله ما عندنا بعد هالنحو هذا، لكن تصور واحد يأخر الصلاة إلى بعد الفطور، شو يصير بحالة الصلاة؟ وين ذيك صلاة الظهر؟ الحمد لله في شهر رمضان حتى نوافل يصلوا، تشوفه في صلاة الظهر بنشاط، بحيوية، بصفاء ذهن، بصفاء قلب، ما شاء الله روحه طيبة. هذه الحالة سببها خلو البطن من الطعام. هذا شيء ندركه بوجداننا.
احنا في كل يوم في شهر رمضان نلاحظ هذا الأمر جليا. إذا كنا صائمين روحنا طاهرة نظيفة، قلوبنا مستعدة لتقبل الفيض الإلهي والرحمة الإلهية. مجرد أن نأكل الطعام تلاحظ القلب تصيبه كدورات، تلاحظ القلب مو ذاك القلب الصافي، مو ذاك القلب المنفتح على العبادة، لا، تصير عندك تثاقلات عن العبادة وعن طاعة الله سبحانه وتعالى. وهذا المعنى كما ندركه بوجداننا أكدت عليه الروايات وأكدت عليه الآيات المتعددة. كلوا واشربوا ولا تسرفوا. القرآن يقول لك كذا، احنا ما نمنعك عن الأكل، خوب أعطيناك نعمة هي الطعام، أعطيناك نعمة هي الشراب، كل الشراب، ما حرمنا عليك الأكل ولا حرمنا عليك الشرب، بالعكس هي من الملذات التي أحلها الله سبحانه وتعالى، لكن لا تسرف. أعطيناك شيء خذه بمقدار معقول، ليكون همنا هو الطعام، والله هو بالفطور تو مخلص، وش نسوي لنا سحور، ليصير تفكيرنا هو فقط في الطعام. طول النهار هو تفكير العائلة ايش راح تسوي لليلة على الفطور، سويت لنا الطبخة الفلانية لو ما سويتي، والله جايبين في التلفزيون طبخة جميلة سويتيها لو ما سويتيها. هذا النحو بعيد كل البعد عما يريده الله منا. أن ترى في شهر رمضان تسابقا على الطعام هذا بعيد عما يريده الله سبحانه وتعالى. ينقل عن الأحنف بن قيس، الأحنف بن قيس دخل على معاوية فيقول جاب لي ما لذ وطاب من الحامض ومن الحالي ومن المالح ومن الحار ومن البارد، أنواع سطر لي من الأكل. يقول ثم نادى على الخدم قال جيبوا الأكلة الفلانية اسمها ما عرفته، جابوها خلوها قدامي شكل جدا غريب. قلت يا معاوية شنو هذا الأكل؟ قال هذا مصران بط محشو بمخها مدهون بدهن الفستق. الأحنف بن قيس بكى، قال ايش يبكيك انت؟ جايبين لك أكل ما تحلم به ولا سامع به ولا موجود عند غيرنا، ليش تبكي؟ قال تذكرت أمير المؤمنين. قال أنا يوم من الأيام دخلت على علي فرأيته يفتح جرابا كيسا مغلقا وفيه كسرة خبز يكسرها على رجله. شوف هذا إمامنا يكسرها على رجله، يأكل منها ثم يرجعها للجراب فيختمه، يعود يربطه ويسكره مرة ثانية. قلت له يا أمير المؤمنين ما عهدتك بخيلا، شوفك تسكر الكيس ما تبغى أحد يأخذ منه، البخيل، ما عهدتك بخيلا، لما تغلق الجراب، لما تختم الجراب يا أبا الحسن؟ قال خشية أن يأتي الحسنان فيدهنان هذا الخبز، أريد أكل بهالحال فقط، خبز وملح كان طعام علي بن أبي طالب. فشاهدنا كلوا واشربوا ولا تسرفوا، ليصير 10% اللي ناكله و90% إلى القمامة أجلكم الله، ليصير المائدة في شهر رمضان من أولها إلى آخرها أنواع وأشكال من الأطعمة، وحسب ابن آدم لقيمات، يأكل لقمة لقمتين والحمد لله رب العالمين، وهذا الطعام كله إلى من؟ فإذا القرآن ينهانا، القرآن يحثنا على عدم الإكثار من الطعام والشراب. والروايات كذلك، الروايات تعرضت للطعام والشراب بأكثر من أسلوب. أنا بنقل أسلوبين. أسلوب الأول ذكرت الروايات أن الطعام والشراب يؤثر على العقل، العقل يتأثر بكثرة الطعام. يقول النبي صلى الله عليه وآله كما روي عنه نور الحكمة الجوع،
لهذا أنت لاحظ صفاء الذهن وصفاء العقل لا يكون والبطن ممتلئ. شوف الإنسان بعد وجبة الإفطار ما إلى خلق يفكر، ما إلى خلق يحكي، ما إلى خلق يتكلم، ما إلى خلق شيء، بينما هو في النهار عقله صاف، ذهنه متفتح وما عنده أي مشكلة. النبي يقول نور الحكمة الجوع، حالة الجوع عدم الشبع هي الحالة التي يتفتح فيها الذهن والعقل. وهذا المعنى هم أكد أمير المؤمنين، يقول لا تجتمع الفطنة مع البطنة، وفي رواية أخرى لا فطنة مع بطنة. اللي يريد فطنة، اللي يريد حكمة، اللي يريد فهم، اللي يريد عقل، لابد أن لا يملأ بطنه بالطعام. وهذا المعنى بالمناسبة حتى طبيا مؤكد. الإنسان إذا أكل وجبة دسمة الدم ينزل إلى المعدة، العقل مسكين ما يظل شيء، العقل دم ما في، الدم كله نازل إلى البطن، وهو باليا الله معيش منك. إذا أنت ما خليت لا قيمات ولا سمبوسة ولا ثريد ولا صالونة ولا ما أدري شنو، كل شيء أكلته، والعقل يصاب بضعف. يقول لك أنا الحين ولبي على الهضم، ولبي على هذا اللي أكلته، خلني أخلص وبعدين أتفاهم وياك. فهذا الشيء معروف بوجداننا بالعلم الحديث، وقد نصت عليه الروايات الشريفة. هذا نحو أول. النحو الثاني، الروايات أكدت على تأثير الطعام على القلب، وهذا هو المهم، أن الطعام يؤثر على قلب الإنسان. النبي صلى الله عليه وآله روي عنه أنه قال لا تميتوا قلوبكم بالطعام والشراب فإن القلوب تموت كالزروع. الزرع شو اللي يموته؟ النبي يقول فإن الزرع يموت بكثرة الماء. الزرع يحتاج إلى ماء، لكن أعطيه بالقطرات بما يحتاجه. إن زدت الماء عليه مات راح، وإن قطعت الماء أيضا ذهب وراح. النبي يقول تحتاج إلى قطرات من الطعام والشراب. ما يصير تعطي الطعام كله بهذا الشكل الكثير ولا تقطع عنه مثل الماء. لا تموت بكثرة الطعام والشراب ولا تموت بعدم الطعام والشراب. اقتصد في الطعام، كلوا واشربوا ولا تسرفوا، فإذا القلب يموت بكثرة الطعام والشراب. وفي رواية عن أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه من ملأ بطنه من المباح، الكلام عن المباح بعد فضلا عن الشبهة وفضلا عن الحرام، من ملأ بطنه من المباح بعد قلبه عن الصلاة. وهذا اللي بطنه ممتلئ بالمباح بما أحله الله، ما جاي نحكي عن الحرام الحين، عن الحلال. أمير المؤمنين يقول من ملأ بطنه من المباح بعد قلبه عن الصلاة. صار قلبه بعيدا عن طاعة الله، صار قلبه بعيدا عن العبادة وعن تقبل طاعة الله وذكر الله سبحانه وتعالى. من هنا احنا نوجه رسالة إلى أنفسنا. مع الأسف الشديد صار شهر رمضان شهر المنافسة في الطعام. الواقع أن هذا الشهر من المفروض أن يكون شهر تقليل الطعام، لكن روح شوف بندة وروح شوف مزايا. الآن حرك السيارة ووقف وشوف الناس، شوف شلون شهر رمضان صار شهر الطعام والتنويع فيه والتفنن في الأكل، بينما المطلوب في هذا الشهر أن نقلل طعامنا، أن نقلل شرابنا، أن نتذكر بهذا الشهر جوع الناس، فقرهم، ضعفهم، لا أن نأكل ونشرب إلى حد البذخ، إلى حد الإسراف. شهر رمضان شهر طاعة، ليس شهر طعام ولا شراب.
وبس شهر طاعة في النهار، حتى الليل. بالله عليك إذا وجبة الإفطار وجبة دسمة وفيها ما لذ وطاب، تحضر إلى الماتم ولك خلق تسمع الخطيب وش قاعد يقول. احنا الحمد لله رب العالمين إذا نقرأ الفطور هذا ما نحسبه. جاي نحكي الآن على المستمعة، إذا أنت ماكل لك فطور إيش كبرى، تقدر تحضر إلى المأتم وتلتفت إلى الخطيب شي يقول، تقدر تفتح القرآن وتقرأ، تقدر تفتح دعاء الافتتاح وتقرأ. صعب جدا. وإذا صار توفيق تقرأه بتململ بصعوبة. نبي من الأنبياء يقول خاطبه إبليس لعنة الله عليه. إبليس يخاطب هذا النبي يقول له الآن فرغت من بث الشبهات، من بث الشهوات على الناس، وزعت الشهوات على الناس. قال له وهل نالني شيء؟ حصلت شيء أنا بعد؟ قال له لا، أنت معصوم، إنما نالك شيء واحد قدرت عليك في شيء. قال له شنو هالشيء هذا؟ قال ملأت بطنك من الطعام فأديت عبادتك بتثاقل. أنت ما تركت العبادة، تعبت، صليت، الصلاة مستحبة ما تركته، لكن تغير حالك. وين ذيك الخفة في العبادة؟ وين ذيك الخفة في قراءة القرآن، في الأدعية راحت. فيقول له أنت قدرت عليك في هذه. قال لله علي، هذا النبي يقول لله علي ألا أملأ بطني أبدا. هذه الحالة مطلوبة، أن يأكل الإنسان، ما منعنا أحد عن الأكل، لكن كلوا واشربوا فلا تسرفوا، أن يكون بحد معقول. فإذا نرجع لرواية الزهراء، فرض الله الصيام تثبيتا للإخلاص. شو اللي يربط الصوم بتثبيت الإخلاص؟ أتصور اتضح مما قلته. الإخلاص أمر صعب، الإخلاص يحتاج لمجاهدة للنفس. أنا إذا أردت تكون عبادتي خالصة لله أحتاج لمشقة ولعناء ولجهاد مع نفسي حتى أخلص العبادة، حتى أخليها خالصة لله. طيب شلون أجاهد نفسي؟ لابد يكون قلبي صافي، لابد يكون عقلي صافي. صفاء القلب وصفاء العقل أقوى شيء يكون عند الصائم البعيد عن الطعام والشراب والملذات. الزهرة تقول أقرب ما يكون الإنسان للطهارة القلبية والطهارة العقلية عند الصوم، فأسهل الأوقات للإخلاص والبعد عن الرياء هو حال الصائم. الصائم بهذه الطهارة اللي عنده، بهذا النقاء اللي عنده، هو أقرب ما يكون لله سبحانه وتعالى وعبادته وحده. دائما في صومك استشعر روح الإخلاص لله في كل شيء. انوه تقربا إلى الله، نومكم فيه تسبيح، حتى النوم انوه قرب إلى الله. من تجي تشرب الماء ليفوتك هذا الأمر، حتى إفطارك اجعله تقربا إلى الله، لأن واجب عليك تفطر. حرام الواحد يظل صائم صوم الوصال، واجب تفطر. فانوي حتى هذا الصيام قرب إلى الله سبحانه وتعالى، حتى هذا الإفطار قرب إلى الله سبحانه وتعالى. اذكر الله في إفطارك، اذكر الله في سحورك، اذكر الله طوال يومك في شهر رمضان. إذا جئت لتشرب الماء اذكر الحسين. هذه من أقرب الأوقات اللي عبادتك فيها مقبولة وطاعتك فيها مقبولة، وقت الإفطار. فلا يفوتك ثواب ذكر الحسين في هذا الوقت. كل يوم إذا جئت لتشرب الماء وجه وجهك ناحية كربلاء وقول السلام عليك يا أبا عبد الله. احنا نعطش 12 ساعة، 13، 14 ساعة، 15 ساعة، وتشوف الواحد منا ملهوف على الماء وقت الإفطار.
شوف الواحد منا كل يوم يدور الماء يريد يشرب، وإحنا أقل من يوم واحد تركنا شرب الماء، ما بالك بمن لم يذق الماء 3 أيام. شيعتي مهما شربتم عذب ماء فاذكروني، كل يوم اذكر إمامنا، أو سمعتم بغريب أو ذبيح فاندبوني، فأنا السبط الذي من غير جرم قتلوني، وبجرد الخيل بعد القتل عمدا سحقوني. بعد شريد الحسين ليتكم في يوم عاشوراء جميعا تنظروني، كيف أستسقي لطفلي فأبوا أن يرحموني، وسقوه سهم بغي عوض الماء المعين. تدري متى الحسين قال هالوصايا؟ يقول لما أرادت زينب أن تخرج من كربلاء وهي ماشية الضعينة، التفت زين العابدين قال: عم ودعي أبي على ظهر الناقة، لا تنزل من على الناقة. بعد طاقة ما عندي أنزل من هذه الناقة. ودعت الحسين على ظهر الناقة. أريد أوصل إلى محل شاهد بالمصيبة. يقولوا هي تودع الحسين سمعتها سكينة، قالت: عم من تودعين؟ قالت: أودع والدك الحسين. يقولوا بنت الحسين ما تحملت، رمت بنفسها من على ظهر الناقة، جاءت إلى والدها وإذا هو جسد بلا رأس، فصرخت وأبتاه. احتضنت ذلك الجسد المقطع، ولا هي تسمع صوت من المنحر الشريف. أريد قلبك ويا ذاك الصوت الليلة: بني سكينة أبلغي شيعتي عني السلام. يسلم عليك الحسين وانت في شهر الله، في شهر العبادة، ليفوتك ثواب السلام على الحسين. قول له: عليك السلام أبا عبد الله، وقولي له إن أبي قتلوه عطشانا. يلا أقرأ لك هاي الأبيات، أنت حافظها، سجل اسمك الليلة. بنتي اسكن بلغي واجب تحياتي، وبلغي سلام لشيعتي، واقرأي ظلاماتي. قولي لشيعتنا نوحوا على المذبوح. اسمع الحسين شي يقول: في بارد الماء يذكروني، في عطش كبدي. أريدك تذكر الحسين الليلة بعالي صوتك. يقول: في بارد الماء يذكروني، في عطش كبدي. بعد مولاي يذكرون قاسات البلاء في كربلاء وحدي. قولي لشيعتنا، قولي لشيعتنا نوحوا على المذبوح. انت صايم يوم، اقل من يوم. اسمع الحسين شي يقول: صايم 3 أيام ضامي، ما شربت الماء، واجساد حولي مطرحة، ومحتار في دنيا. قولي لشيعتنا، قولي لشيعتنا نوحوا على المذبوح. أريد أختبرك، وصلت كربلاء لو بعدك الليلة، وصلت زاير إلى الحسين لو بعدك بهالبيت. الحسين أكو خبر ما يريده
يوصل إلى الشيعي ولا تخبريهم بالشموع يا من على صدري. يلا أثبت إلى الحسين أنها خبر لا تتحمل أنت داس ابن عالم ومكنين بتار فينا حري. يلا أصرخ قولي لشيعتنا نوحوا على الماء. بعد مولاي لو خلصت المصايب قالوا لا تخبريهم العوجية لا تخبريهم العوجية ايش سوت بحالي. تدري وش سوت شيعي؟ داست على صدري سكنة وشالت أوصالي. قولي لشيعتنا قولي لشيعتنا نوحوا على الماء. بينما سكينا على جسد المولى بنت وتودع أبوها بنت على جسد أبيها. العادة يخلوها تودع أبوها براحتها، إذا يريدوا يشيلوها بعاطف بحنان يضموها إلى صدرهم يمسحوا على راسها. بس بنت أبو علي تدري شلون شالوها؟ نزل إليها شمر بن ذي الجوشة حماي دخل يا حسين كل الوادم يشهدون برا وبحر ومنكور جن وإنس يعترفون. بس وحده يا ابو اليمه العقل من عدها ظل مذهول. شلون الهضمه تسكينه سكت ولا قلت بحمار. نزل اليها الشمل صار يجرها وهي تصيح وحسينا. كسرت خاطري يتامى حسيني يا الله. بالحسين الوجيه وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين من ذريته وبنيه اشفي كل مريض، خصوصا من طلب منا الدعاء لهم يا رب العالمين. فرج عن كل مهموم ومغموم. إن شاء الله الليلة أكو محفل قرآني ونحن في ربيع القرآن في شهر رمضان المبارك في هذا المكان الساعة 10:30 إن شاء الله. أثابكم الله وتقبل أعمالكم وطاعاتكم ووفقنا وإياكم بما فيه خير. اللهم صل على محمد وآل محمد. عجل فرج إمام زماننا. تقبل صيامنا واستجب دعاءنا واغفر ذنوبنا وارحم موتانا. إلى أمواتنا وأموات المؤمنين والمؤمنات بالخصوص العلماء والشهداء نهدي الجميع ثواب الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل وسلم على ماجورين وأنتم كذلك. الله يحفظكم الله. رجال على اليسير، رجع قرآن على اليسير.